I started training with my dad really as soon as I could walk. I mean, my dad was a really diligent trainer. بدأ يتدرب في عمر السنتين، وفي عمر السادسة كان قادراً على كسر لوح خشبي بركلة واحدة، وفي عمر العشرين اخترع فناً قتالياً خاصاً به. شخصية متهورة وواثقة، اشتهر بمخاطرته الكبيرة في أفلامه، حتى قيل عنه أنه دائماً ما يكون على بعد خطوة واحدة من الموت. في إحدى المرات عثر على لص في منزله، وبدل أن يتصل بالشرطة فضل مواجهته وكسر ذراعه وفصل كتفه عن جسده. هذا هو ابن بروسلي، براندون لي. حاول كثيرا التخلص من عبء والده والهرب من ظل اسمه الكبير، لكنه في النهاية استسلم للواقع ودخل عالم التمثيل. وعندما بدأ اسمه يصعد في سماء هوليوود قتل في ظروف غامضة تماما كما حدث مع والده. تحقيقات الشرطة قالت أن الحادث كان مجرد صدفة مأساوية، لكننا في هذا الفيديو سنقدم لك رواية أخرى يتبناها جمهور كبير من محبي عائلة لي، العائلة المشؤومة وصاحبة الحظ العاثر التي لم يتبقى منها سوى فرد واحد على قيد الحياة. ولد ليكون معلما. ولد براندون بروسلي في عام 1965 في كاليفورنيا، وبما أنه الابن البكر للأسطورة بروسلي فإن أول ما سيتعلمه هو فنون الدفاع عن النفس التي بدأ بتعلمها حتى قبل أن يتمكن من المشي. بدأ بروسلي بتدريبه على أسلوبه الخاص الجيت كوندو، والذي كان أسلوبا هجينا اختاره بروسلي من أنواع قتالية مختلفة. ما لبث هذا الطفل أن بلغ من العمر 6 سنوات حتى أصبح بإمكانه تدمير لوح خشبي بركلة واحدة. وعندما أصبح في عمر 8 توفي والده في ظروف غامضة. كان تأثير وفاة والده بالغا عليه، خاصة في مرحلة الطفولة. كافح كثيرا وهو يتعامل مع اللقب الذي يحمله، كما واجه الكثير من المشاكل خلال مراهقته، فترك المدرسة الثانوية عدة مرات، لكن ذلك لم يثنيه عن مواصلة تدريب وتطوير نفسه. فبدأ بتعلم أساليب القتال الأخرى مثل المصارعة والجوجيتسو والملاكمة، ثم دمج هذه الفنون مع بعضها واخترع أسلوبه الشخصي كما فعل والده، حتى قيل عنه أنه ولد ليكون أستاذا في فنون الدفاع عن النفس. ميراث الغضب. إذا كان براندون ابن بروسلي فبالتأكيد أن شغفه سيكون هو التمثيل، لكن على عكس والده أراد أن يكون بعيدا عن الأفلام القتالية، لأنه أراد أن يخرج من ظل والده ولكي لا يصبح مقلدا له، لكنه لم يتمكن أن يهرب من الواقع الذي فرضه عليه بروسلي، فأنتج عام 1986 ميراث الغضب، وهو أول فيلم روائي له. وبالرغم من أن الفيلم كان باللغة الكانتونية إلا أنه جذب اهتمام مخرجي هوليوود. وقبل إنتاج هذا الفيلم بفترة عرض عليه تمثيل دور والده في فيلم السيرة الذاتية له، لكنه رفض ذلك ووجد أن في ذلك إحراجا كبيرا له، خاصة في المشاهد الرومانسية التي من المفترض أن تجمعه مع والدته. ثم اختير للعب دور الرئيسي في فيلم كونغ فو، ولاقى نجاحا كبيرا، وسرعان ما بدأ في الظهور في المزيد والمزيد من أفلام الحركة. في عام 1989 لعب الدور الأول له باللغة الإنجليزية في فيلم مهمة الليزر. وفي الأعوام التالية شارك في فيلمي رابيد فاير وشو داون إن ليتل. بدأ نجم براندون يصعد في سماء هوليوود، وتم اختياره للعب دور إريك درافن في فيلم ذا كرو. وقبل أن يتم اختياره كان كل من مايكل جاكسون وجوني ديب هما الأقرب لتأدية الدور، ولكن لسوء حظه أن الاختيار وقع عليه. لعنة الغراب. لم تكن بداية تصوير فيلم الغراب مبشرة لأحد، ففي اليوم الأول تعرض أحد أفراد الطاقم للصعق بالكهرباء، ثم بدأت الحوادث المريبة تتوالى على الجميع، وخاصة على براندون الذي خسر 20 رطلا من وزنه خلال التصوير. كانت مشاهد التصوير تتم غالبيتها في الليل خلال الشتاء المتجمد، حتى أن براندون قدم شكوى رسمية ضد ظروف الإنتاج قبل أيام من وفاته. فقد كانت الأمور صعبة لدرجة أن مديره اتهم المنتجين بمحاولة قتل الممثل. قبل انتهاء التصوير بأيام وفي أحد المشاهد الختامية
كان من المفترض أن يسير براندون إلى مدخل أحد الأبنية، ثم تطلق رصاصة وهمية عليه بالتزامن مع تفجير بعض المتفجرات. في البداية لم يدرك أي شخص من الطاقم أن براندون قد تم إطلاق النار عليه بالفعل، لأنه كان من المفترض أن يرتطم بالأرض كما هو مخطط. لم يكن الأمر كذلك حتى رأوا تجمع الدم حول الجانب الأيمن من براندون. قال أحد شهود العيان ذلك الوقت: لم يبدو حقا للأشخاص الموجودين في المجموعة أن أي شيء كان خطأ، لكن الرصاصة الوهمية وبسبب عطل في المسدس كانت قاتلة، فقد استقرت في العمود الفقري لبراندون. أعطى الأطباء الممثل 60 لترا من الدم، وهي كمية كافية ل5 رجال بالغين، لكن ذلك لم يكن كافيا. فبعد 6 ساعات من الجراحة توفي براندون عن عمر يناهز 28 عاما. توفي قبل موعد زواجه ب2 وتم دفنه بجوار والده في سياتل. أصبح لغز موت براندون المفاجئ شبيها بحادثة وفاة والده الشهيرة، مع أن التحقيقات الرسمية أشارت إلى أن كلتا الوفيتين مجرد صدفتين مأساويتين، إلا أن هذا لم يمنع الناس من التكهن بأن المافيا الكانتونية كانت مسؤولة عن الحادثتين. والبعض رجح تورط بعض مخرجي هوليوود، خاصة بعد صدور تقرير تشريح الجثة الذي أفاد أن الرصاصة التي أزيلت من جسد براندون كانت من عيار 44، وهو ما يتعارض مع نظرية الرصاصة الوهمية، وإنما كانت طلقة حية. في عام 2016 توفي الممثل مايكل ماسي المتسبب بمقتل براندون. بالرغم من أن هذه الحادثة جعلت منه شخصا مشهورا، إلا أنه قال في عدة لقاءات أن الحادثة كان لها أثر كبير عليه، وأنه احتاج لسنوات طويلة ليتمكن من تجاوزها. واليوم لم يتبقى من عائلة بروسلي سوى ابنته شانون لي، التي تدير إرث والدها وتشرف على الأفلام والأعمال المتعلقة بحياته، لكي تحافظ على ذكريات كل من والدها وشقيقها. وبعد موت براندون أطلق البعض مصطلح لعنة لي على العائلة. فهل تلاحق هذه اللعنة الابنة المتبقية لبروسلي؟ وما رأيك بمقتل براندون؟ هل هو عبارة عن صدفة مأساوية أم أنها كانت حادثة مدبرة؟ أخبرنا رأيك بالتعليقات. شاهد من هنا فيديو المعلم إيب مان، الرجل الذي درب بروسلي وقاوم الاحتلال الياباني.